بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته استخبروا شيخ آدم عبد القادر جوهر نايكلل تجراي اسلمنا قداي بريزيدنت استخبروا شيخ محمد أمين مصطفى نايكلل شريعة غادي بيت فردي بريزيدنت استخبروا حج نورو سعيد خليفة نايزوا مغلا اسلمنا قداي مكتل بومبر استخبروا شيخ عمر ناي أنوار مسجد إمامن خطيبن استخبركم ناي زوا مغلا اسلمنا قدايات سراح فتصمتي استخبركم ناي شريعة غادي بيت فردي لعلوت أمرارحن سرحتنياتاتن استخبركم ناي مسجدن كوميتين إماماتن استخبركم نبرتي كتما مغلا كبابيان استخبركم ناي كللنا أب كلنا أتركوا مسلم محبرة سبن بملوكم بسمين بسم حافشاوي بيت مخرج قدات اسلمنا تجري انقع نحد الشحي 440 شدشتن عامته هجرية عيد الفطر بسلام أبصحكم أبصحنا كبلي فوتي بمقصال استخبركم كبراتن مسلم محبرة سب كم زفلت كابتم حمشت أركان الإسلامنا زيادة نشتي تقول لي لا زيادة ولا زي أكيد أحزاب حمزة تغيره كم زفلت كابتم حمشت أركان الإسلامنا رمضان حدي ورح رمضان بعمد حدا جزيه ودما كاب 10 ورحي حدا ورحي كاب زبلعن استنطرح تخلخللو انت يخونس كاب حماق مزرابن مرأين مسرحن تخلخللو ورحي نزيد ما أيها الله سبحانه وتعالى أوله مغفرة وأوسطه رحمة وآخره عتق من النار زقبر لنا شهر رمضان قرآن زورد له ورحن ليلة القدر زرائي لون خير سرح بزبالة فتصوم اللونيو سلازي قرآن بمغراء مسجد اعتكاف بمنيات التراوح بجمعة بمسجد استشقروا وجنات بمردان زكاة زوج ولو زكاة بموصان روحن حزانن بمخان زحلفنا عيد ورحيو بتوسخي أمج أرشا معلتات دما مسبتحنا زكاة الفطر بموصى زتانا غاق يخون الله سبحانه وتعالى رمضان عذري ومخنيات زي ولو كصوم زخل كله مسلم محبرة سب كم قديتا تغير النايو علامو دما الله سبحانه وتعالى بمفراح منفساوي محوراوي أنا أبرانا والقاوي سنة مقبارنا حلوات بمخان بتي كنتات بمصنع نوعلنا كونجل نحلولن كنرحقن مئنتانيو ورح رمضان ناطع انوصلو نعنا مسلم محبرسب فولي كبرن محرتن حزنتن كاب حوي قصعات ناطع انوصلن ورحي تغيرلنا ازي ورح زي رمضان كاو صمنتو زحلفه حد مسلم محبرسب نبعلو منفساوي تكبر محبراوي هيوت أونتاوي بحري زفتر لنا عبادة من قدي خالق زكاة الفطر قد مسألة مسجدنا كنت أنا غير إجابة كبرانن نايزي بعل سوانا زخبرن زعززن ورح رمضان صبغات معلتات قاترن ليتن مسألة بذكري بعبادة زكاة المالن زكاة الفطرن بموصى نستطقمو وجنات بمحجاز بمرداء بأتغلالي
مس نفسية عوي جهد بمفصام صومنا أتغاليلنا ألنا أول حلو مدان سرحنا يوم خير سرحتي نحدا ورحت راح زفصام أنت يكونس أو خال أون صبوق سنة مقبارن لمدن زلاقي بزخونا ملكو تتانا خير كقصل يقبع كنتات حجي زملكات حج عمران بزملكات ناي حدا شيء 424 عام هجرية خلت شيء 10 شعاتن ناي حجي كفليت 625 شح انت خون مزقبا دما كور حي طري 15 خلت شيء 10 شعاتن تجميريو كساب حزي دما 64 زاخلو تمزقيوم كابزيوم كفليت زفصمو 50 حدن زي فصمو دما 13 يخونو مزقبا زطانققلو مقابيت 20 عنتي ايو سلازي حج نمخاد زحسوكم وي زنيتكم قلطيفكم كتمزقبو اما وداتا نزفتر زي يدلي وصعن مچنناقن كترف منتان بأوانو نكتمزقبو نختخافلون نحبر نزيد ما إمامات مساجد داعيتات قلتيفهم عام مساجد دي دعواك جورو مخنياتو قريان زلوا معلتي تحت 10 سلالخونا كل سب كخد زنيته عام مساجد دي دعواك جبر عام جرشان زفتر زيد الوصعي كين الدارك كلهم ملأختنا نحلف تمرتن دعوان زملكات هاي تمرتي عدل تمهارو نكرخبو حفشاوي بيت مخرج قدات سلمنا تجري الناس رح يركب بفلاي دما أبزحز أوان أب كلنا بتمرتن بقرآن تواد درتين مفراي زعل مسرحتي الناس رح يركب بذي مسرت هاجر مالجا خاب تجري نحم مش تمهارو ناي تمرت عدل هواية نزيهم زاد اللي وصعي دما 10 مليون حدا 170 شحن 620 بر ايو سلازي كاوزي هاجر مالجا 9% شفنن تخون ترفع 10% دما قدات اسلمنا تجراين اخلاص محبر اخلاصن بمتحبار حدا مليون 120 شحين بمخفال خلته دق تبعتيو 3 دق انسيو بدمر 5 مالجيا سكولارشيب تماهيرهم نكمصو عدل فطيرنا لومينا خالي ابز عمت هاغراوي قران وددرات تግራይ خلተ ግዜ ተወዳደርቲ ሌኻያ ሃገራዊ ናይ ቁርአን ውድድር ኣብ አዲስ አበባ ዝተገበረ ትግራይ خلተ ግዜ ተወዳደርቲ ሌኻያ እዚ ድማ ኣፍታ ናይ መጀመርያ ሰለስተ ሰባት ተሳተፉ እንትኾኑ ካብኣቶም ከም ትግራይ በደረጃ ትግራይ ከተማ መቀለ በደረጃ ኢትዮጵያ ድማ ከተማ መቀለ ዝተወከለ ሓደ ሰብ ቀዳማይ በተጅዊድ ወጽዩ ስለዚ ትግራይ በኩሉ ዘርፊ ዝኾነ መልክዑ አንደኛ ላወጽት ያሞ እዚ ድማ ቀጻሊ ክኾን ኩልና ክነታባብዕ ይግባእ ኣብቲ ካልኣይ ዙር ዝኸዱ ድማ ክልተ ሓፊዛት እንትኾኑ እዚኦም ድማ ኣብቲ ውድድር ጽቡቕ ልምዲ ንቀጻሊ ከሻግሮም ዝኽእል ሓሳብን ኣሰራርሓን ሒዞም መጽኦም ኣለው ኣብቲ ውድድር ተሳቲፎም እዮም ኣብ ደረጃ ቀጻሊ ኢንሻአላህ ዝመጽእ ዓመት ተሸለምቲ ክኾኑ እዮም مسجدن أوقافن زملكات أو كلنا زركب مسجد بتينا مسجد ممرحي دنبي كم حضران ناقورنا نركب بزي مسار الدما نعصر تحمشت ذا أخلا نبر مساجد حدثات نمقبر حاجز متأخر خبي نايد قاف ددا بيته هوانيو خلت مساجد دما بأهل الخير ملو بملو نكسر رحا بلانن ديزاينن تركي وميو سلازي إذا ما حواتنا ملؤ بملؤ مسجد كنسرحنا لولو عدمان تعنان كوم زحسوا دما الله سبحانه وتعالى كفصمم كلنا دعاء كنقبر يقبع لمعات زملكات إثيوبيا سلمنا قداي تقلاي مكريات مس قداي تسلمنا تقراي بمخان تلاقوا النجاشي 00 مندر نمسرح لاونش كبز غيره زفلتيو نزي نمفصام دما سب مويا بملأخ
صنعات أو كتما نجاشي صنعات بروجكت الناتجبر يركب أو غرباء أوان دما تلاقوا النجاشي 00 مندر بروجكت كم زجمر أفريط الله خالق ميدروك المسجد النجاشي نايمين نايم براتن سأجم نمفتح 3.4 مليون بر ترانسفورمر جزيئو أركيو نايو كم زفلت أب نجاشي وزحات قاشوش متيوم نايم عايز سأجم نايم براتي يقاتم منيرو نزين مغرف ميدروك زجاور النادما كابلبي نمسجن نزيجها خالق بتوسخي أب كلنا زركبو إسلام أو قرصتات زاد اللي حلوان نكرهو مس زملكاتهم أكلات بفلاي دما مس بيرو بحلن تريزم من تجري مقالة يونيفرسيتي تقارير من الناس رحنا نركب خالق نزيجا خا كوجود أتي لمدتات سوسن مدحان منفساوي مرالاوي حلفنت مخانو تجزيبنا بستت أنا خير ملكعو سلت أنا تاتا مهاب نركب قدم قبل أبكتما أقسم تخصيتو زنبرنا حجاب كالكلا بسلاماوي من قدي نمفتح بزوح صعري مسبيروت مرتن جزياوي من محدارن كم تجبره أزي دما خونة تباهلو فتح تباهلو كالكلا فتح كجبرالو أي خالن نزي سعود دما أتقول داي نبيت فردي كم كتما أقسم كم استوسده خصنا مسرتنا كم زخنا نزي أنتم نخون بمسرت متعايشي أواج 10-3 أزبار خلت شحن 10-3 عنقص 10 أزبار 8 سلطان ناي فيدرال ما أخلي بيت فردن سلا زخنا أتخصي أفضلوا بيت فردي سلطان أفضلوا بيت فردن مخصاص أو كتما أقسم خصنا مسريتنا يوزنورنا بمعصاو عبز ملكتو بيت فردن مخصاص مدلاوتنا وجينا نركب خالق أب خلتشحن 10 شوعة فيدرال مجلس فيدرال علماء بحضر بمخان مرجعك أبي تبينا إسلامنا قداي كم زكايد وسينا ملو قدايات أفريط الله نزيد ما أو كلنا ناي مرجع بورد نزي زمتونو أكلات بمملمال بشومات هي والله كم قدات سلمنا تقرأي اتمرجع ولا قبول انت قبرنا يو قندما حدنا تقرأي ويجزأتوي حدنا تقرأي كي ترجع أزقبر مرجع زبا أساس أجمع نكيمس حطو عم قراب نركب نزي قدم قبل تقرأي أشوف عت زواتات قدات سلمنا مسريتها مرجع كايدانيرا خزرما مرجع قبولنات كهلون تخينو أشوف عتي أنزواتات لا سلمنا قدات مواقرنا تزرقهم مرجع زكايدلون تخينو وتمرجع بسجان نقبولينا مرجع دمانا كايدينا نزي زشرشر حدنتنا جزءات حدناتوي تقرأي زشرشر انت خينا جن حطنا كنا قربنا نزيد ما هزبنا كفلت لنا ندلي عيد ناي تحقواس معلتيو سلازي حيواناتنا بزو مسرت كل سبب تحقيسو كوعل عقم زلو نزيولو بمحجازن بمتياقن كوعلو يقبا بعد عيد الفطري انت نخبر كيف استفعل لي كبايتات تقرأي تمازابيلوم زمطو أو IDP سنتر زركبو مسمح مرسب زركبو كاب مربتهم كافتها موقتي مربتهم سفانا قرأ أكلات حبيرنا بمعلن أيزوهم بمعلن كنجورو يجبا عيد أنت نخبر بتي معلتي خير سرح بمسرحن كاب شريعة زخل خلو نجارات بمرحقن مخل خالن كنخورو يجبا عيد كبهال طلو ناي تحقواسيو تحقواس دما مجلسيو صبونا نجاريو بمرددا بمتحققاز كخوون كخلالو كاوزي وساقن شريعة زي الزو نجارات مسرح أبعيد معلتي خالقوت نجارات مقبار زي فكر مخانو عيدنا بسلام إنه علولو دما
كل شريعة بزازو كهون يجبا نزي بعل أما ودعتا نزي بعل زي دميقون خبيرون معرقون كحلف زجورو أكلات ستا ترافيك كلهم كنا مسكن دالي خالي عسرت محبرات نزينا عيد بروجرام عمت بمدلاو سبيكر السج كلهم ناوتي أماليهم زدمقن زمحرقن أبزقور زلو محبرات دما كابلبنا مسكن محبرات متياشنا بعلن أقلقلتنا مخانن نمحبراتنا دما كنحجزن أغلاتن كنخون يقبع خاو قتلو ميديا كل جزء أبن جورم صراحتي عبيت شفان تهنا ميدياتات كلهم كابلبنا مسكن خاله عيد كمسل تخينو زلون زي ولو سلازخنا تخفافيلنا عيد النمسلو عيد مبارك وكل عام وأنتم بالخير السلام عليكم تكبير